راح ندار سعدي ذا مربوح. جمعة مباركة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد ويربح من صلى عليه من مطبخ المتواضع مع الشيف صبرينا اختكم في الله. نروحو نشوفوا واش راح نديرو اليوم. حلوة عندي ضياف العشية وضياف ما شاء الله من ريحه الزوج تاعي، يعني عائلة زوجي، le cousin تاعو مرتو تحجي. Alors هذا واش عندي. واليوم جمعه ما حبيتش نوض الاولاد، بصح مع علامين دانا صبرينا. شوفوا واش عندي، انا حطيت لكم في la photo مقبيلات واش عندها. شوفوا يا خوا هذا واش عندي، والبركة دائما في القليل. هاي نروحوا عندنا نشوفوا واش ندير. نبدا هكذا باش نشوفكم bien هنا en face تاعي، باش يغلط واحد معايا نبدا. Voilà. Bonjour، صباح الخير، جمعة مباركة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. هي طاقة إيجابية، طاقة إيجابية، طاقة إيجابية دائما مع الشيخ صبرينا، طاقة إيجابية. ايوا نديرو حاجة قبل. شوفوا أنا درت في راسي واش ندير. ندير كعك النقاش شوية بركة، طبسي تاع كعك النقاش، طبسي تاع مقروط، طبسي تاع les tartelettes هذاك اللي مليح للقهوة. نديرو حاجة اللي نشربو بها قهوة، يعني ماشي حاجة تاع اللوز والجوز وال pistache. انا في داري ممنوع حتى للضرورة برك. وما الجوز واللوز نسيناه. صباح الورد والياسمين. ايا احنا البجاويين عندنا عفسه، السميد تاعنا نحمصوه شوي. يا اخي هكذا حنا البجاويين المقروط تاعنا السميد تاعنا نحمصوه، فهمتوا؟ Alors نحط هنا كانت مغسوله. Bonjour ma chérie، bonjour، واش راكم؟ Ça va يا وجه الخير حبيبتي، ان شاء الله وين هادي صباح في الضياف غير الخير. شوفوا نسبق نحمص شوية هذو يوزان. انا هذه اللي ندير انا المقروط تاعو ويجيني هايل. راح ندير petite quantité، فهمتوني؟ ما نقدرش ولا ما نكذب عليكم، عييت. بصح راح نكيل بهذا، راح ندير ثلاثة تاع الكيسان هادو. بسم الله. ها يول سي ثلاثة والله ما ميراس. Alors اللي تشهاه يروح يجيب يشريها، فهمتوني؟ انا والله غير عييت الخوا، حابة ندير برك كيما يقولوا نديرو خير ما نشريوه، والله غير كلش غالي. نروح نشري تلقى 300 400 الف كي والو ال gâteau. C'est vrai ولا اللي عنده كل يوم عيدو. راني نهضر لكم عليا انا ما عنديش، اللي عندكم روحوا تشريوه، هنيو رواحتكم، فهمتوني؟ انا عندي les ingrédients برك هادو في الدار وان شاء الله. شوفوا نسخنوا برك، ماشي راح اليوم راح ندير لكم عفسه شابه مع هذا. عندي رطل هنا 500 غرام، parce que على بالي هذا كيكي 500 غرام، هنا عندي 500 غرام. راح نحي النص. هذا la margarine de feuilletage، خذوا راي وديروا خدموها كيما راح نخدمها، وجربوا لي وردوا لي بالخبر كيفاش راح يخرج المقروط. شوفوا نحي النص، voilà او النص تاع la margarine تاع ال feuilletage هنا. خذوا راي يا هكذا نروحوا لهنا نقسمو هنا، نسخنو بركة بالك تحمصوه، ماشي الطمينه. راني نسخنو على نار مهيله، راني نقصت له على نار مهيله، نسخنو يا ربي ويسخن برك باش انا ثاني يساعدني مع هذا. بسم الله. اها c'est la margarine de feuilletage، دوك تشوفوا كيفاش. شوفوا انا يعني والله ما نكذب على خوتي، شوفوا من زمان ورحمان الحلويات التقليدية normalement ما عندهمش الكيل، فهمتوني؟ انا من زمان ورحمان، انا من الجيل اللي فات، دوكا برك اللي خرجوا الكيلات، وما بكري ما كانش عندنا كامل الكيل. Alors لا كعك النقاش البجاوي ما عندوش كامل الكيل، c'est pour ça حنا البجاويات on maîtrise. حنا البجاويات ما كان يعني مع كل احتراماتي وصح la vérité، كعك النقاش غير حنا اللي نميتريزيوه، parce que على بالنا كيفاش نقصو، على بالنا وقتاش نزيدو، على بالنا وقتاش نقصو. Voilà هكذا. نجيب هذاك السميد اللي سخنته نحطوه. هذا مقروط بلا margarine de feuilletage، يخرج واحد المقروط ولا في الاحلام. انا قلت لكم نزيد عليه شوية زيت ونبسو شوية زيت، ونفيلي برك هكذا تاع الزيت. نوجد قدامي المزهر، ملح، مغرفه سكر، بارطاجيو لي ال live، ملح، شوية vanille، انا نحب la vanille في المقروط، شوية vanille. خذوا الراي جه ربي، خذوا الراي، نعرفكم ما تاخذوش الراي. قيس باش ما يخرجش صامت، قيس شوية برك هكذا تاع سكر. هذا الرطل تاع سميده، طبعا بياض بيضة، هذا obligatoire، بصح راح نديروه مع المزهر. هذا بياض بيضة نخليوه هنا، راح نبسو. Bonjour la meilleure، صحتي العزيزة. Voilà نبسو بين يدينا هذاك الزبدة مع ايوزان. جمعه مباركة عليكم وعلينا. لازم ندخلو كامل هذيك الزبدة، la margarine de feuilletage ماشي زبدة. الناس اللي ما تحملش بزاف الذوق تاع la margarine ولا الزبدة ولا تدير هذه لي allégée، فهمتوني؟ خذوا الراي، درتها لكم déjà في la vidéo، عندها وقيله عامين دوكا. دخلوا اليوتيوب تاعي حتلقاوها مقروط بزبده التوريق. Voilà لازم ندخلوا هذيك الزبدة، ولازم تدخلها parce que الزبدة هذه ماشي كيما الاخرى، بدلها باش تذوب. انا نبسو ومن بعد واش نديرو دوكا معاكم، راح ندير كامل العجائن نكوبي ونديرو الفطور. نزيد لكم انا ندخل live نروح اليوم راح ندير رشته، ومن بعد باش شوية هكذا جوات 11 11:30 نرجعوا لهاد الكاطو كامل اللي درنا باش نديرو la mise en place، فهمتوني؟ يعني راح نطيبوهم ونشوفوا كيفاش نشكلوهم. واش رايكم؟ نعجبكم انا طاقة ايجابية؟ هي ويا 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 هكا مازالكم تقوسوا يا اخي، مازالكم سياه يا مسطح على خزمتي، مازالكم تقوسوا يا اخي، مازالكم تقوسوا. لازم يدخل هكذا كامل المقروط هذا ما يلقى والو، والسميد هذا ماهوش سخونة. Bonjour، حتى ما نحش هذا كامل اللي راكم ديروا كيتحمل ريحه السمن ريحه ندهان. تقدروا ديروها بالسمن، تقدروا ديروها بالزبده بلا مارغرين، تقدروا ديروها بالزبده، تقدروا ديروها. شحال اليوم درتها بلا margarine de feuilletage، c'est un beurre allégé. Voilà انا دوكا تاكدت. لازم تاكدوا. هسا غوبو حي كفلام الغوبو ولاش الغوبو كاين ابقى نروبوز ما كتبان كشاهد ني ايسي غوبوز اول تما تاع زيست ولكن اما ما نروبوزي كوسو مسحق روينا غير تكمل بصح حنا خاطي ما غلطت غير تغلطت ما قلا غني مسحق روينا تقال هذه قيب. ما فيهاش كامل ريحه تاع يوزال. شوفوا هذاك الزيتون اليوم الاخر نهار الاخر هذاك الزيتون اللي درت اليوم راني نبدلو، اليوم الاخر نهارو نبدلو الماء تاعو c'est tout. غدوه نديرو له دواء، راح يخرج لي شغل noir violet، وبعد نوريه لكم. بس on va clarifier les œufs. يعني حبه بيض نحي لها الصفار تاعها، نسحق غير البياض. هذا البيض راح يدير لنا لاصق. باش نتاكدوا ندير مزهر نص كاس ونكملها بالماء. ها هو المقروط تاعنا خلاص باش نخليوه لهيه في امان الله. فهمتوا؟ ما نعمروش الكاس مليح البياض هذاك. فوالا نكملو بالماء. ونخليه فوالا. نسيت حاجة اجباريه نديرها، شفتوا كيفاش مليحة نتفكر. نسيت حاجة اجباريه نديرها، نزيد الماء هاو يشرب. نسيت حاجة اجباريه نديرها، هما زوج مغارف تاع فرينه. هذا ديال الكونات لازم تعجبهم. بس نجيب ليه زوج مغارف تاع فرينه obligatoire، فهمتوني، باش يدير لنا لاصق، باش الفرينة هذيك اللي تشده لنا. زوج مغارف كبار. voilà نزيد شوية. راني نخدم معكم كيما نخدم في الدار، فهمتوني. ها نرون شوفوا دوكا كيفاش حيخرج لكم احلى مقروط جربتو في حياتكم. انا نقول لكم خذوا الراي برك، خذوا الراي، خذوا الراي وقولوا قالت لي الشيف صبرينا قالت لي، فهمتوني. نخليو لهيه، نجيب حاجة نحطو فيه. وعلاش درنا له الماء هكذا؟ وعلاش درنا له الماء هكذا؟ باش يشرب، باش المسامات تاع هذاك، باش المسامات تاع هذاك يسميوه له، المسامات تاعو يتحلوا. voilà نحطو هنا ونخليه، نغطيه ونخليه، نغطيه هكذا ونخليه في امان الله. خاصنا نزيد نغسل يدي باش نجيو نديرو النقاش، فهمتوا؟ نديرو النقاش في هذه بالذات باش ما نوسخو ما نديرو والو. هاني درنا مقروط، دوك ندير النقاش. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. نجيبك ليكم، عندي هذه نقص منها شوية زيت ليكم. خذوا الراي surtout النقاش، هذه تاع 250 مليلتر. نقص شوية فيها حتى نعمرها، نحيت قيس مغرفه يا اخي هكذا ليكم، باش في هذه هي الكيك. نسبق بهذه نحطها. والحلويات تاعي غير اللي يعرفهم يقدر يهضر. C'est un jeu d'enfant. النقاش يحب الاخرى، فهمتوني؟ النقاش يحب. يا ارحم الراحمين يا رب العالمين، لا اله الا انت. voilà هكذا، هذه toujours الكيل تاعنا. بسم الله. Bonjour chef، bonjour. بسم الله. شوفوا وحده، زوج، ثلاثة. وماشي معمرة la troisième، ماشي معمرة هكذا. نرفد هذه بالذات. شوفوا السكر، ماشي النص، اكثر من النص شوية. ليكم شوفوا مليح مليح. نشمخو برك هكذا بالمزهر ونخليها. الحاجة l'essentiel. اللي هي كعك النقاش البجاوي لا يعلى عليه، اللي هي le citron، le zeste de citron. راني درت شوية مقروطه، عندي ضياف يجوني اليوم جمعه، ما حبيتش نوض لولادي يشريو لي des ingrédients. واش عندي في الدار راني ندبر راسي، دبروا راسكم ماشي المهم. لفه تفهموا كلش. كعك نقاش البجاوي اذا ما فيهش ريحه تاع القارص ما تقوليش نقاش. Voilà هكذا نزيدو la vanille، وعندس la vanille تقشيشينا تندا la vanille. ونحركو tout ça. قريصه ملح لهنا. شوفوا الخميره شحال ندير، الخميره à peine ندير الخميره ماشي بزاف. شوفوا شحال الخميره اللي ندير في هاد la quantité، شوفوا même pas هذا juste نتفه، فهمتوني؟ دوك نجي لهنا ونبدا نبسس الفرينة تاعي مع الزبدة مع la margarine تاعي مع الزيت مع واش مع الفرينة، شوية تاع الخميره، قريصه ملح. راني ندير في النقاش. قلنا البواطه هذه اللي راكم تشوفوه هنا نحيت منها مغرفه، كملتها بالزيت، حطيتها لهنا ليكم. حنا والنقاش en vérité البجاويين ما نديروش ب les mesures، والله ما نديروه ب les mesures. انا يما توزن بالطبسي، مثلا الكيلو، مثلا 2 كيلو، انا وما يعرفوش نسا تاع بكري، ما يعرفوش يديروا كيلو 2 كيلو 10 كيلو ثالث مغربي مدم كثير. اختي العزيزة ومن بعد نفكرك ما تريعينيش دوكا، مانيش حابة نقول على المقروط، نساي هذاك المقروط دوكا، ركزي لي في كعك النقاش، فهمتي؟ ها خلاص، ها شوف ليكم الله الله. ها كي ترفدي هكذا، هاي النساء تاع بكري كيفاش يديروا النقاش تاعهم. ها كي يرفدوا هكذا كي ما يتحلكش، عرفوا باللي ميد بيا. لو كانت تتحلك زيدي لها الزبدة، هكذا هما اللي يقيسوا، ما يقولوش نقص. هذه هي عينهم. كي يديروا هكذا، كي تديري هكذا تشديها وما تفتتش، عرفي باللي اي مليحة من الزبدة، وتعرفي بلي يلصق لك الزبدة في يديك، كي تنحيها هكذا بالموس عارفين تما اللي يخرج مليح. C'est vrai. ايا شكون يديرها؟ ايا الفحلات تاع بجاية تيمغارين بكايت، وانتي تيمغارين ماشي الجيل نتولا غير تيخدم السكر وسكر واحد نشا. صباح الخير والربح، صباح المسرات. كعك النقاش البجاوي على اصوله، بصح على اصوله تندار، يعني en vérité تندار. حنا بكري نديروه بالسمنه، وكاين ناس يديروه غير بالزيت. شوف كيفاش يجي مرمل، دوكا نحطوه هكذا مرمل. شفتوا هذاك السكر اللي حطيت مع la vanille مع مبشور القارص، شوفوا شحال القارص. هذه هي la différence entre حنا وانتوما. شوفوا هنا باش ندير السكر هذاك كامل، كاين يسخنوا، انا نديرو على الطريقة تاع امي، وامي c'est une professionnelle فيه. يعني بكري مسكينه دوكا ما تدير والو، خاصها هذه ستوره مسكينه. نزيد ندير شوية تاع الماء هنا باش نحطوه هنا قدامي، ما ديروش كامل الماء. شوفوا هذو روني سيدتي، روني، وانا ما نحبش الكاطو تاعي يجي حلو بزاف. روني سيدتي، والله ما نقدر ندير gâteau، c'est pour ça عييت انا دوكا رجعت نشريه. والله لو كان ماشي جمعه لو كان رحت شريته، عييت. نزيدو هاد شوية تاع الماء. هذا هو السر تاع البجاويات هنا، حنا نعرفوا وقتاش نحبسوا الماء، فهمتوني؟ وما يتعجنش، نرونو وما يتعجنش، فهمتوا؟ نرونو وما يتعجنش. الله يرحمها، الله يرحم السيدة سعدي. سكرية نوال كيما كانت ديرو، شفتي كيفاش هكذا اللي خير سكرية نوال، هكذا اللي يديروا نسا تاع بكري، يرفدي في يديهم خاطر نو يزوز واحد الزيت يخوص سي خير. الحمد لله بنتي، انا تربيت على العادات تاعنا و jamais ننساهم، وان شاء الله دانا اللي رايحة نرجع كامل هذا الشيء في بجاية يا ارحم الراحمين. ان شاء الله je suis en train de penser à faire quelque chose aussi في بجاية هذه يا ربي وثبتني. voilà زدت شوية تاع الماء، حسيت باللي ها هو يحلو لي بصح نكيرني غاس على الماء parce que les souples تفهمي. ما هذا هو السر تاع كعك النقاش تاعنا، حنا نعرفوا وقتاش نزيدوا له نمسوه، نعرفوا ولا باين ولا لا. الغالب حنا تربينا عليه، كل واحد وعنده ميزتو في الحلويات تاعنا كامل، c'est vrai ولا. درت الخميره امل، شوفي درت الخميره هنا في يدي وحطيتها اختي، درت قريصه ملح وخميره. هاي كعك النقاش البجاوي، شوفوا كيفاش يجي، لازم يجي هكا رطب ويتبيني طمره كا كان عينانيا. نديرو في sachet ونخليه يريح شوية. عندها فنتشكارينا في الحشيشين ديالنا غنديرو شوية فيه. ويا دابا كي غندافع على المغرب خامي وعلى المغرب نزل الحوايج بس نقزم حتى هي حبس وراكم الزمن طويلة ولادي. لو كانت تنوض مرجع تشوف كيفاش دايرة هاد الكوزينة تهرب. ها خلصنا كعك النقاش، راح حابة نزيد. اليوم راح ندير رشته، وانتوما اللي بقى اللي يحب يدير رشته يروح يبعث يشريها. كاش نهار نديرو رشته كيف كيف هنا في الدار كيما نعلمها les stagiaires تاوعي. هاهي او كعك النقاش هنا مقروط، شوفوا كيفاش رجع المقروط كيفاش شرب. دوكا هنا كامل السر تاعو هنا والله. هيا نديرو les tartes مع هذا رجعنا les tartes. انا نحب les tartes. شفتو نسيت بلي كي درت الشكاره لي يما العزيزة، قريب شفتو لا اله الا الله. معليش صبرينا معليش روح. شفتو الزول. Bonjour chef, j'espère que tout va bien. كعكي مثل عزيزت مازال ديرو حتى دوكا ربي يطول في عمرها. سوها شفتي الجو يا اخي الكعكه كتجاوينا 100%. اليوم درت لكم كعك البجاوينا 100%، يعني toujours ندير لكم. انا ما عنديش ضرورة اصلا نمس الكعك تاعنا يحصل. هاسنا نمسح شوية، تعرفوني ما نحبش هكذاك نمسح ونروحو نديرو les tartes. ندير بالك ندير les russes pourquoi pas، نشربو بهم قهوة. واش قلتو؟ هذه هي المراة لازم تثبت نفسها. انا نردكم ان شاء الله تحرشوا خير باذن الله، باذن الله. دويد البتينو كنت انا تحرشت وكنت انا الله والله c'est ça mon but, c'est le seul but de ma chaîne هذه، يعني من الصفحة تاعي اني نرجعكم شاطرة في بيتك يا اخي. هكذا شوف عندي هنا هذاك الصفار تاع البيض، نزيد بيضة كاملة. راح ندير les tartes بيضة كاملة، نجيب 125 غرام تاع la margarine. ما احلى الحلويات التقليدية. شوف هنا 250، هنا 125. alors هذه هي 125 غرام، نحيها لهنا 125 غرام، يعني ربع البواطه تاع 500 غرام يا اخي. هكذا ها ندير لها صفار بيضاء مع بيضة، نجيبو sucre glace bonjour. زوج، الثالثة ماشي معمره بزاف parce que حيكون فيها معجون، ما نديروهاش بزاف حلوة البنات، فهمتوا؟ نديروا la vanille في هنا غير la vanille اللي تندار، les tartes ما يديرولهاش القارصه. La vanille en vérité بنينه بال goût تاع الزبده، c'est des sablés، sablés غير الزبدة. كاش سؤال؟ جمعه مباركة، هي قعدوا معايا. طاقة ايجابية، طاقة ايجابية. هذه هي نوجد قدامكم. هذا دنشه، نزيد واحدة زوج ثلاثة كبار تاع نشا، يعني 3 سكر، 3 نشا، بيضة، صفار بيضة، 125 غرام تاع la margarine. ونكملوها البنات، نكملوها باش بالاخر. نسيت حاجة essentielle انا لازم نديرها، اللي هي 3 مغارف زيت. بسم الله، يوث سنات 3 مغارف زيت ثاني. هذه الوصفة تاع les sablés. ام حسام même انا علاش تاع سكر ياسنا ولا حد très bien. اليوم راح ندير رشته، ولادي يحبوها بزاف. Alors رشته راح ندير لكم من بعد ال live على رشته ديالي. هذه هي les sablés. Bravo صحيت. حيخرجكم احلى صبلي في الكون. وانا ولادي يحبوا الصبلي تاع بكري، يعني rond في الوسط معجون، c'est tout. بلا ما نخلطها بزاف، هذا ما فيها والو. Bonjour لوفلي، ما فيها والو، ما نخلطهاش بزاف. وعلاش؟ Parce que c'est du sucre glace. لو كان سكر احرش بالك تاع sucre glace ça راه نديروها en pommade ولا، والله العظيم c'est le même résultat, croyez-moi. حاجة essentielle مع الفرينة دائما اللي هي paquet برك. وراه هذاك ال paquet اللي نحيت منه شوية، وين حطيتها انا؟ قروي ماشي رجلات. نقول لكم حاجة، شفتوا هذاك شوية اللي نحيت الكعك النقاش نكملها لهنا. انا ما نحبش les sablés تاع كيطلعوا بزاف ماشي شابين. Alors les sablés كاين الناس يديروا لهم زوج اقل، ابدا ما ديروش بزاف تاع الخميره باش ما يطلعوش بزاف ويجيو شابين كي يطلعوا وحده فوق الاخرى، ما يجيوش المطلوع. اللهم اني بلغت. الفرينة ما نقدرش نقول لكم شحال دوك، يعني كي نكمل نقول لكم par exemple شحال هكا. صباح الخير دابا، صباح الخير حتى سعدي تنكيتي لي ما شاء الله، اسم لو مال وحده سعدي. خمو معايا واش نديرو وصفه اخرى، خمو معايا شوية نديرو les roussins. انا حبيت ندير تشارك العريان، واش رايكم؟ بالك وتعجنوا الكاطو. شوف كيفاش راني ندير، راني نرون. صحيت، merci pour les cœurs، ربي يهنيكم. ها les tartes تاعنا راهم واجدين. voilà، من بعد باش كي نغسلو المواعن نفرزو كامل الدار. كي تديروا الدار مرويه على بالكم jamais تكملوا شغلكم. كي تديروا الشغل تاعكم فرزوا الدار، فرزوها très très bien. ومن بعد كي تروحوا تخدموا واحد الراحة، كي تخدموا وكلشي مروي ما تحسوش روحكم بالراحة. les nerfs انا وحده وتقرا ليا طلعت les nerfs، كانت عيطت كان parce que الحالة ترويع. هيا voilà كملنا ثاني la troisième recette تاعنا. Avec plaisir, avec plaisir. هاي les tartelettes تاعنا في صحن في كرسي التقديم. عرفتي ساعتين ولا شكاير خاف ساعتين ولا عرفت شحال شكارين. ايوا والله ما على بالي مرجان وين دارتهم، parce que des fois هي اللي تفرز sinon. هذه تاع les tartes الله يرحمها، اريها هنا c'est bon. راني حابة ندير شوية تشارك العريان يا خير. هيا ونروحو تشارك العريان وندير فيها مشوك، تشارك العريان ومشوك 125 غرام تاع la margarine. زيت 5 مغارف، 1 2 3 4 5. حبة بيض، نخدمها بالعسيله ما نديرلهاش السكر. قيس 8 مغارف عسيله. شوفوا اللي ما فهمش ما تريعونيش، parce que قادرة ننسى حاجة ولا مانيش حابة نشوف les commentaires بزاف باش ما تريعونيش. Bonjour. شوية تاع مبشور القارص، هذه نحنحيو منها طبسي تاع تشاراك العريان وطبسي تاع مشوك تاع الاخر تاع فاني. شوية تاع l'extrait caramel، شوية بركة نطفة parce que هاد la couleur يتبدل. Voilà هكذا. يا الله فكرني يا ربي بالك ننسى حاجة، يا ربي بالك ننسى. وعلاش خليت ال frigidaire؟ C'est sûr باش نحي حاجة. اش فيتش كنقدر نشوف بس كي وقت كارطون شوية حليب نخلط مع المزهر. كي وقت كارط درايا ماذا هناك؟ مغرفه تاع نشا. Bon courage merci. مغرفه تاع نشا، انا خلاص الكاطو قريتو فهمتوني. مغرفه تاع نشا مع وحده زوج ثلاثة كاوكاو محمص وملحي c'est tout. انا خميره باش ما ننساهاش، نص paquet برك، نص paquet تاع خميره وقريصه تاع الملح واحد ما ينحيها لنا في les gâteaux. وهنا عندي شوية تاع الحليب، حبيتو الماء نجمعو بالماء، انا نحب نجمعو بالحليب. هذا حنحيو منها طبسيه صغيرة تاع مشوك وطبسيه صغيرة تاع تشارك، نديرو كيما هليلات اسيدي ماشي تشارك، هليلات. ونجمع بالفرينه. صباح الخير حبيبتي، نحبك بزاف، احبك الذي احببتني فيه حبيبتي، ربي يهنيك ويعطيك ما تتمناي. voilà alors هذه راح نديرو 5 موديل. هذه يعني لا العجينة هذه راح نديروها فيها زوج ورانا درنا لهي. قولوا لي واش نزيدو. ومازال عندي les ingrédients الله يبارك باش تعرفوا بلي peu d'ingrédients تقدروا ديروا عجب. احبك الذي احببتني فيه، شكرا حبيبتي. بركة في القليب، فهمتوني؟ واحد الريحة يضربها هايلة هنا. ريان شو كيبغون نطول القطر لا باش تدوشا. هنا شوية حليب وشوية مزهر، قيس جوج مغارف، وحده زوج، نقدروا نقولوا مغرفه حليب مغرفه مزهر. voilà هاي العجينة تاعنا ثاني. ومن بعد عاودوا شوفوا ال live تشوفوا بالعقله يا خير. دوك انا هكذا ما تهبلونيش، راني خايفة ننسى كاش حاجة. الله ما شاء الله حبيبتي. هذه هي المراة، هذه هي المراة، هذه هي المراة، هذه هي المراة بمكونات بسيطة جدا. عييت اشحال نحب كي نحل فريجيدير، ماشي نحب quand même mais كي نحل فريجيدير ونلقى فيها غير زوج ثلاث حوايج تما لي نبدع. كي نلقى كلش c'est sûr راح تديري كلش. هاي هاي la troisième pâte معكم الخوا. هاد متعودة ما كنتو هذا لا ماشي هنا. استغفر الله واتوب اليه. هادي مشوك وهليلات، مشوك والهليلات. اي voilà نزيدو كاش حاجة قولوا لي. صباح الخير محبوبه الحاجة زينب وليتك كذا. اها تمدي طاقة ايجابية شافت. bien sûr obligé obligé obligé. شكون راح يمدلك؟ شكون راح يمدلك الطاقة غير اللي يحب يطيح لك ال moral، اللي يحب يطيح لك يشوفك عجوزه، اللي يحب comme اللي يحب يطيح لك ال moral. هذا هو كان. ديري طاقة ايجابية لروحك. العباد متمنين الخير ثاني من هذا المنبر غير على الخير العمري، parce que العباد غود ما متفكنا كيعرف في كاثن بزاف والله مع المغ. قسما بالله loin de moi هاد العشاء كان à l'aise مع الماسي والوليدي حبيبي وتا حبيبتي كينسقارو وين يحب الحب اخوني يغش يعني مع راسي ماشي غش حتى غش غير قلبي ما يعرفش يكره والله ما يعرف. قد وجهته لا ويذول كيواش قراسو لي بغيت كثر كان خطيرة عير زيس دوذاي ولي ودوذاي ولي وديدا يشفى. شوفوا نسى اللي يقولوا ديري طابليه. شوفوا كاش حاجة في شوفوا ما مسيتهاش même pas. هذه هي المراة كي ما تمرمدش الجبة تاعك وما تمرمديش الحالة، فهمتي؟ هاي هيا قولوا لي واش نزيدو، هيا عطيوني افكار ولا عندي نديروها. حابة ندير غريبيه، نديرو غريبيه، قولوا لي نديرو غريبيه. حبيبتي ليديا صحتي العزيزة نديرو غريبيه. وسيلة اسماعيلي je partage. واش حبت وسيلة اسماعيلي؟ ما حب على باش واش بعثت ليه. ان شاء الله غير الخير. هيا نديرو غريبيه، انا على الغريبيه. هيا نديرو غريبيه البنات، هيا نديرو غريبيه ونبداو نطيبو ولا خير ولا لا؟ لا شحال الساعة؟ شوف وسيلة اسماعيل على partagez لي في حبيبتي وسيلة، واش رايك؟ لاباس؟ امشي ميمي ça va شوية، غير بحساك والله من هذاك النهار. شوفي عينيا متنفخين مع الصباح. شفت هكذا كتبتي قلتي partagez حبيبتي، ربي يعطيكي ما تتمناي. صحيتي العزيزة، merci beaucoup ma douce. Voilà نديرو الغريبيه، بصح الغريبيه على طريقتي، نحبها بالزيت انا، الغريبيه نحبها بالزيت. شكون قال نديرو غريبيه؟ هيا انا الغريبيه تاعي نحبها بالزيت. البنات قريب يخلص لي الفرينة ونبقيكم بزاف. خلاص نكملوا غير في الغريبيه، خلاص هيا بركة في القليل. هيا واش عندي فرينه؟ هيا قلتها من وانتي فوق هي فرينه. هيا زوج كيسان ماشي معمرين، هيا دوك نقول نكملوا فيها. هيا زوج كيسان ماشي معمرين تاع فرينه. حبيبتي وسيلة وين رايك؟ واش تدخلي معايا في ال live؟ وسيلة حبيتي تدخلي معايا في ال live؟ هيا 4 كاس تاع زيت ونكملها بلا مارغرين هكذا، مغرفه تاع مارغرين حتى يكون plus que النص. استنى نشوف نزيد شوية. قريصه ملح. وسيلة تخرجي معايا في ال live؟ قريصه ملح. شوفوا الغريبيه تاع الصح ما نديرولهاش la vanille، حنا بكري jamais نديرولها la vanille وما نديرولهاش الخميره، بصح انا جربتها بخميره عجبتني نديرها الخميره، الخميره اللي تشققها خذوا الراي. وانا الكريمة قعدت تما زوج سوايع وهي تضرب على راسي باش voilà شوية تاع خميره هي اللي تشققها لنا. نديرها la vanille خارج نطاق التغطية، la vanille. واش تاني كذا ما كان. هذه هي الغريبيه. قال لي وليدي فاتح قال لي ماكله ما فيهاش كامل، ما هذه ما على باليش وعلاش داروها الوصفة هذه. هيا نسبقوا بالزبده هذيك شوية زيت ونبداو نخدموا بها. ما ننساوش حاجة، نسيت حاجة essentielle للبنات اللي هي السكر. وكان درنا اليوم زبره. شوفوا الغريبيه باش تجيكم مليحة ما ديروهاش حلوة بزاف، هذيك اللي تيبسها نديرها انا غير زوج مغارف هكذا parce que شوية برك، زوج مغارف معمرين تاع السكر glace. شوفوا اللي حاب يدير هاد الوصفات يتبع الله من ال début، ماشي دوكا راح نرياكم كتتبعوه دوكا. هادو اللي عندي les ingrédients نحطهم، هذا مكان. نكمل هذاك الزيت. Voilà حياة le sucre صحيت حياة عفا ما ضايع. ميرسي دايما على غسل السكر، انقذت الموقف في اخر لحظة. Merci beaucoup ma douce. Voilà هذه هي الغريبيه. وبكري كي نتفكر يما واش دارت فيا، كي نتفكر يما. ميرسي. اساس نشوف شكون بعث لي invitation. نشوف وسيلة مرحبا بك mes abonnés. وسيلة c'est une brave femme aussi parmi les grands chefs عندنا هنا في الجزائر. Elle a tracé son chemin. وشحال كنا مع بعضنا في مهرجانات دولية الحمد لله. يا اخي هكذا وسيلة اسمنا اللي يهضر ماشي حنا. الحمد لله on a pu faire quelque chose quand même. لا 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 je suis fière hein. Et je suis fière الحمد لله. كونا اجيال قريناهم. انا على بالكم c'est quoi mon but، انكم هذا الخدمة تاعنا كامل ما تروحش هكذا برك. هيا سكرفاج والله غير لقيتها واحد الحل هايل بالسكرفاج. كرفجي سيدتي وزيدي كيما قلبي راه مكرفج كرفجي هكذا. احلى غريبيه راح ديروها في حياتكم والله غير بنينه. Comme toi, très brave femme. صحيتي العزيزة تاعي، قريب ان شاء الله نطلعوا ل Alger، قريب نتلاقاو ان شاء الله. روحي هبطي لينا وسيلة. Bienvenue ma douce، je t'invite. واش حبيتي؟ Bienvenue ma douce. وسيلة كيما انا تهضر الوجه كتع وذن يا اخي، وسيلة قبيليه اصلها كمان. وسيلة كتع وذن ما منكيه. شوفوا كيفاش تفتت، شوفوا كيفاش فتتها. خذوا الله يجاه ربي، هايلة هكذا. Bonjour chef، عفوا قالنا ديك ال bonjour وسيلة، راهم يقولوا لك كامل bonjour mes abonnés. Oui شاوي هكذا، الله غالب يا اختي ما نقدرش نسكت. يحبونا يحبوا يشوفونا طايحين وحنا ماشي تاع الطيحات، هما تاع الوقفات يا اخا وسيلة. طاقة ايجابية، طاقة ايجابية dès le début. تشوفوا النساء يعني اللي يقدروا même وسيلة كما يقولوا، وسيلة ثاني عندها كما كل واحد عنده في دارو واش مخبي، فهمتوني؟ وهكذاك رانا كملنا ودرنا كلش مورانا وقلنا الحمد لله يا ربي، كلش مورانا. انا نشوفوا القدام ما نشوفوش للور، رمينا كلش، كل كما يقولوا المحاين، الهموم، الضغوطات، ونخرجوكم بهذا الوجه. صباح الخير صحاب مزيامه، صباح الخير. Merci merci beaucoup mes chers abonnés، ربي يعطيكم ما تتمناو. Voilà لو كان صابو كيما الزوج تاعي، لو كان صابو كيما راجلي نموت معاه يا خوتي. راني عايشه، جاه ربي راني عايشه. هو راه في بلاصتو، كيما يقولوا، ان شاء الله وينعم في حياة البرزخ، يجي نهار نروح ليه. بصح خوتي مات مراد، صابرين رايها عايشه، ما نقتلش روحي وانا عايشه، حتى نفسيتي ما تسمحليش، ما نديرش اللي يغضب ربي سبحانه. بصح كيما خلاني راجلي الله يرحمه راني قعدت، ما نزيد ما نقص. واللي كما يقولوا حنا بالقبيليه وين يدي على الشغل يا شريك، لا اليوم دالتي غدوه دالتك، هذه حياة وموت، هذه هي، هذا واش نربحو، هذا واش خلاني. شوفوا الغريبيه تاعنا كيفاش نديروها. الغريبيه ما نديروهاش يابسة بزاف، ما نديروهاش رطبه، ها هكذا نكورو هكذا. شفتوا هذاك كامل تفرفتيت، هذاك اللي راح يعطي لها، هذاك اللي راح يعطي لها داخل، سميوها لي تجي من الفلفله داخل، فهمتوني؟ Voilà صحتي العزيزة، احبك الذي احببتني فيه. شوفوا انا شكيت بليك نزيدها شوية زيت، هذا هو الفرق بيناتنا حنا شوية، نعرفوا وقتاش نزيدوا حاجة، نعرفوا وقتاش ما نزيدوهاش. الزيت راح يساعدني تتجمع، فهمتوني؟ راني خففتها بالسكرفاج كامل. Voilà وال four تاعي باش الغريبيه تجي مشققه شابه لازم يشعل فوق ولتحت. Oui وسيلة c'est une dame يعني vraiment ما شاء الله، ما شاء الله، الضحك برك ما تفارقش فمها، ما شاء الله عليها. وسيلة ما عنديش بزاف les ingrédients في الدار، واش درت؟ حطيت كلش قدامي، قلت لهم المعاهده غير ندير واش عندي في الدار، ما نروحش نشري. Déjà على بالك وسيلة تروحي تشري 3 4 يعني موديل يا ربي ما 5 5 تلقاي 400,000 500,000 راحت، ما شريتي والو. هذيك عباك خاطر شريت، والله ما نكذب عليكم نشريو، ماشي حنا كي رانا نخدمو بهذا الميدان ما نشريوش، نشريو، فهمتوني؟ خاطر شريت 400,000 عباك نمشي في الطريق شغل ديخانه، انا ما نحسلهاش كي نبيع للناس، بصح كي شريتها انا والله حسيت لها، نكذب على خاوتي. Ça coupe. نعم المرأة المجاهدة صحيت او موهي merci beaucoup. Obligé نجاهدو، obligé نجاهدو. وسيلة Accepte. كي عيطتي لي ما على بالي، ما شفتش ولا ما شفت. هيا وسيلة حبيبتي، علاش t'as accepté ma douce. ايا وانسيه، ايا وانسيه تشمعت وانسيه. وسيلة اشتري صحيتي العزيزة. Bonjour. أيوة. Azul, ça va très bien. وانتي؟ Ça Ça va très bien. درت حالة بال partage tu mérites صابرينا. ربي يعطيك ولا غير tu le mérites والله. La chair de poule ولا tu m'as fait la chair de poule. ولا غير شوفي نعود غير نتلاقى ب le live ديالك je le partage. Tu le mérites vraiment تاع الصح ماشي شوية. من la dernière fois كي تلاقينا في الجمعية تاعنا من هذاك النهار. oui والله العظيم على بالك انا j'ai pas le temps كامل الله يسترنا، على بالي انت ما عندكش الوقت كما يقولوا et moi pareil mais والله غير راكي في القلب صابرينا، راكي vraiment في القلب. ربي يهنيك. واش راكي دايرة فيها وسيلة؟ Très bien الحمد لله. Je prépare quelques trucs, tu seras parmi انت الاولى ان شاء الله ربي يقدرني. Voilà نخلوها surprise. حنا نهضروا في ال privé، نهضروا privé، نهضروا privé صابرينا. Très bien, voilà, t'encourage toujours. والله يسلمك حنونتي. على بالك. Bonjour bonjour كاع les abonnés de صابرينا، mes abonnés كامل كاملين bonjour كامل. راكم هنا كامل. الزول الزول في اللوان، مرحبا يسوان. على بالك وسيلة ما عنديش les ingrédients، وعيطت لي البارح المراة والله مرت le cousin تاع راجلي وعندي مده كبيرة ما جاتش، قلت ما الولاد الصغار اليوم جامعه على بالك ينوضوا يدوشوا باش يروحوا يصليوا كامل، قلت والله غير نحل قدامي وندير ليا وندير للناس يشوفوا شوية والله كي يتلموا الحراج ماشي ولا ما عندكش حاجة ما ديريش. Oui oui شوفوا حبيت نطلع juste باش نشكر صابرينا parce que انا à chaque fois انا كنت هضرت عليك في mes lives وما سمعتينيش. ما سمعت والله غير هضرت عليك صابرينا، هضرت على pas mal de chefs اللي تستهلوا الناس يسمعوا عليكم، ماشي بجياحه يديروا ال buzz. انا دائما راني نقولها ونعاودها d'accord. Donc الجزائر عندها الحراير والجزائر عندها كما يقولوا لويزات. انا pour moi ومعليش ما يبانوش بصح اسمهم يحبوا لا يكرهوا حتى نهار نفناو، حتى نهار نروحوا même نروحوا الاسم تاعنا يقعد كيفاش يقولوا يقعد مطبوع. D'accord. Donc chef صابرينا انا je l'adore نحبها، وكما يقولوا malgré كاين شي عباد des petites mouches هكذا يحبوا يدسيو يدخلوا في روحهم، هذيك هي خدمتهم. من عند ربي جزيريين mais حاجة اللي ما يستاهلهاش. Mais on a travaillé ensemble في وهران، c'était magnifique. الله يرحمه كان راجلك انسان، شوفوا انسان ما شاء الله. واليوم الجمعة نتذكروا ان شاء الله كلامي يكون خفيف عليه يا ربي. وسيلة شوفي لاصقني ما يحبش، شفتي كيفاش لاصق معايا toujours. انت بدات تقولي لي صابرينا هكا على بالك واحد الفرده بعد الشر طيرات العين. انا نقولها فرده شتو كما نقولوا حنا عيشو باندو. ان شاء الله كلامي يكون خفيف عليه ويلحق لقبره وينور له قبره بلا ما تبكي. صابرينا والله شوفوا زويجه مناقش inséparables les inséparables حتى تسيبارا. ويقولوا لك كيفاش صبرتي على بالهم راني صابره على بالك. شوفوا من جميع مرات تشوفوها تضحك بزاف كي حالتي. عرفوا حالتك ثاني. انا c'est pour ça. Donc انا واش قلت لهم؟ قلتيها صابرينا البيوت اسرار، donc on n'a pas besoin زعما باش نحكو باش نحكي لك حياتي. علاش ما تزيد فيكم ما تنقص فيكم. L'essentiel نتوما تشوفوني نضحك ونقصر، je partage نمد لكم les rayons positifs، هي pareil نمد لكم في les zones et les rayons positifs. كل وحده بهمها على هي تحكي همها. خلاص راجلها راح، elle vit sa vie، مازالها صغيرة. واحد ما يحاسبها، يحاسب غير الله تعالى. L'essentiel المراة دارت العدة تاعها في دارتها في دارتها في دارتها، mais elle vit sa vie، عندها وليداتها، تروح تخرج تخدم. راني نكمل كيما خلاني، راني كملت. Je vis pas ma vie، je suis en train de continuer. قعدتي انتي، قعدتي انتي، voilà، t'as pas changé، je sais، على بالي على بالي. Donc انا صبرينا خلوها tranquille، اللي يهضر عليها راحت عليه، ندير live. والله بنتي على بالك، على بالك، والله ما على بالي بهادو، على بالك راني ماشية غير على الناس اللي يحبوني، الناس اللي راهم يستفادوا. هذا كيما انا، شوفي، il faut effacer كاع les gens négatifs في حياتك، واللي يمدوا لك les conseils اللي ما يخرجوش عليك، les conseils اللي يحبوا يبدلوك. Donc قعدي انتي صابرينا، je t'adore، على بالك نحبك ونموت عليك، وان شاء الله on va faire un truc، un travail ensemble باذن الله. Bien vu à Béjaïa aussi, j'ai envie de faire à Béjaïa bien. هذه هي، الله يرحمه ويوسع عليه، يجعله ان شاء الله يا ربي. واليوم الجمعة ان شاء الله كما يقولوا، شوفي même هادو ماشي les gâteaux اللي طيبتيهم صبرينا، نويهم عليه يلحقوه، نويهم كصدقه ثاني يلحقوه. يجمع حاجة طيبيها تفكري خرجيها لو كان تبسي لولادك، قولي هذا في كما يقولوا ان شاء الله تلحقوا يا ربي، فهمتي؟ اي حاجة ديريها بلا ما وسيلة، وسيلة العزيزه، والله c'est pas facile du tout. Je sais، je sais، ماشي سهله، الفراق صعيب صعيب، قال لك الحياة ولا ولا تلقاي روحك شغل ما زدتي ما عشتي ما شفتي ما والو والو والو. هنا شوفي صابرينا، هنا تفيقني، الدنيا ما تسواش صابرينا، الدنيا ما تسواش جناح بعوضه. ولقيت روحي في هذا الشيء، لقيت روحي déjà هو اللي رباني، داني مولاي 16 سنه، 17 سنة كنت في دارو، alors رباني على يدي، فهمتيني؟ يا سعدو يا مسعدو صابرينا، على بالك بها، نعم، ربي يرحمه ويسع. نروحوا في واحد فينا ما يسنا وين راهم الاولين. سمعي، انني غرتها، شكون بحالو جبدنا عليه وتجبدي عليه غير الحاجة المليحه، شكون بحالو صابرينا، على بالك بها. ان شاء الله الناس يجبدونا كيما حنا رانا نجبدو ناس اخرين، الناس كيما يقولوا تاع، فهمتي صابرينا؟ انا الحمد لله انا شهادة شفتها، ما يخليك شو يقف معاكم في الشاشة، في الشاشة زيدي، والله العظيم غير ربي يهديهم، هذا ما كانوا يخليو الناس يخدموا. عندك ما تحكش عليه كي يزعف، ما تخليش يزعف عليها، ما حتى تشاوروا، c'est une femme، ça veut rien dire. الله يلعن عينيكم، راكم عرفتوني. قلتي لي اباك والله غير شفيتي نهار اللي رحنا نشربوا قهوة تحت، قلتي لي صبرينا هذا ما يتوقعش. والله غير صح عليك صافية مهبوله، كيفاش ما نشفاش؟ 2018 je crois، 2018، 17. Oui. En 2018, oui. 2018, 2019, 18, 18. 18, oui. C'était les meilleurs moments, Sabrina. C'était magnifique. Et عايشه بيهم ب les bons moments هذوك، راني نتفكرهم كي نحب نضحك ولا. والله غير ما تبكيش اختي، حنين هو ربي سبحانه. Oui bien sûr، عندي plein de photos صابرينا، على بالك حتى نبعث لك. اه بعثيهم. والله غير عرفتي. والله يا اخي نجربو نديرو حاجة دوكا وسيلة يا اخي، هكذا دوكا قريب ليا ثاني نجربو نديرو حاجة شابه. ان شاء الله ان شاء الله حنونه. Donc نقول لك je te souhaite un bon vendredi، bonne journée. Tu m'embrasses ta petite fille. Vraiment vraiment plaisir. يسلمك يسلمك حنونه، le plaisir est pour moi et pour moi vraiment. انايا je suis toujours كيما يقولوا واقفة كاع مع les chefs، surtout تاع الجزائر، باش نزيدو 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 نوصلوا بعيد. شوفي، malgré ما نروحوش بعيد بعيد بعيد، بصح l'essentiel علامنا jamais يحبط، هذه هي، تحبس التم ونخ هذا على جال شفتي كي drapeau déjà شفتي طلعنا وين نروحو. Donc prépare ان شاء الله ان شاء الله. لا الحمد لله. Prépare-toi pour bientôt ان شاء الله يا رب العالمين، تكوني ما كما يقولوا parmi، ان شاء الله ربي يقدرني برك. يسلمك حنونه، je t'embrasse très très fort، je t'adore. بوسي مليح مليح البنات، surtout la petite princesse يا خا. صحي، oui بتولا، oui، merci beaucoup صابرينا، merci à tous les abonnés، وتهلاو لي في صابرينا، بالك وتتجرحوا عليا. هيا بقاو على خير، bye bye bye. صحة حنونه، صحيت. سلامة. سالسنا نغسل يدي، راني درت الغريبيه. Ça m'a vraiment fait plaisir وسيلة العزيزه، merci beaucoup ma douce، ربي يعطيك ما تتمناي، ربي يجبر بخاطرك كيما جبرتي بخاطري صباح. ربي ما بكيت، بصح دموع الفرحه، دموع كي واحد برك te soutient moralement تسوى الدنيا وما فيها. نعبوا الدراهم، نعبوا الدراهم، نعبوا الدنيا هذه، نعبوا الشيء اللي يديك الحاجة اللي كيما يقولوا. شوفوا وسيلة، والله راكي عاونتيني نحيت الغريبيه، نروح نشعلها ما بين نوجد المقروط. نشعل الفرن تاعي ونجيو نديرو لها الخريطة على هذيك الخريطه. الله الله، ça m'a fait vraiment plaisir، merci. ولا نجبد القرفه. Merci à vous. Salut, avec plaisir العزيزة، c'est mon devoir. حبيبتي ربي يعطيكي ما تمنى، يا ربي يجبر بخاطرك هذه الجمعه، روحي وين تروحي ان شاء الله، من امراة مجروحة ونقولها ونعاودها، ربي ان شاء الله يفتح لك بيبان الخير انت وولادك يا ارحم الراحمين، يبعد عليك كل بلا وكل طريق. الف سلامه. وربي كما يقولوا يسمع، surtout راني كفيلته، كما يقولوا راني كفيله الله، ما عنديش الزوج بصح ربي سبحانه بقى لي غير هو. يا اخي كنت je dépends de mon Dieu et de mon mari، دوكا mon mari est parti، je dépends de mon Dieu. الله ربي او رب الجميع، هو الاحد لا اله الا هو. هيا نخلي ال four تاعي يشعل. خلاص انا كملنا الغريبيه، راهي هنا. صحيت العزيزة، ربي يعطيك التمناي العطية. هما صحة سلامة. نروحو نكملو دوكا، نديرو الهربة تاعنا المقروط يخرج لنا ان شاء الله مليح. انا درت اليوم بلا margarine de feuilletage، هذا واش عندي هذا واش درت، وكان عندي سمن وكان درت سمن normal. صافي ابقى العائلات راح يخرج هايل، ولا نكملو كاع النقاش احسن. يا اخي نديرو النقاش تاعنا احسن. واش حبيت نخليو المقروط هو الاخر. الله يبارك، je partage avec وسيلة. سلامة. الحمد لله on fait partie de l'ancienne école، فهمتوني؟ يا ارحم الراحمين يا رب العالمين، لا اله الا انت. واش نكملوا البنات؟ نديروا les tartelettes ولا نكوبي ولا قولوا لي واش ندير؟ ها voilà، راني نحيت le partage، écoutez-moi l'image واقيلا elle est pas nette يا اخي، toujours هكذا تجيني، نكوبي منها هكذا شوية نرجع لكم. Bye bye.